والله يا العزيز بيتكوفيتش لو كان جا مليح وكان حكمه في بلادو، كرة درب ليكيب ناسيونال تاع بلادو. يا خويا حنا نعاوسو على مدرب وليد البلاد، هو يكون وليد فاميليا وخدام على روحه، الله يعاونو، الناس قاع تعاونو والناس قاع توقف معاه. بصح سامحني يا خويا، ما هذا ماشي نيفو ماشي مستوى خلاص. لي جوار ما مش فاهمين قاع كيفاه يلعبوا. المدرب هذا راه دخلهم في حيط، اقسم بالله لا دخلهم في حيط. والله لازمنا مدرب يكون وليد البلاد، حتى نروحو نجيبو حنايا البوسني ولا السويسري ولا المالي ولا الهندي ولا العزيز. ليكيب كانت مليحه قبل ما يجيها حالي هذا بيتكوفيتش، كانت مليحه، وليكيب تاعنا مازالها مليحه. لازمها قياده صحيحه، ولازمها كوتش يكون مليح يلعب على هذا قبل ما يلعب على هذا. سلام.